Marhaba, this is Maha and welcome to my Arabic podcast. If you're learning Arabic and want to practice your listening, then this podcast is for you. Remember, when you listen to the podcast the first time, don't turn on the subtitles to see how much you can understand. It will be 100% in Arabic, but I won't speak fast and I'll try to use simple sentences. I'd love to hear what you think about it, so if you have any questions, let me know as well. يلا جاهزين؟ خلينا نبلش. اليوم بدنا نحكي عن اللغات. بدي أحكي لكم عن أنا قديه بحب اللغات، قديه بحب أتعلم لغات جديدة، وأنا كم لغة بعرف أحكي. أول شي أنا كل حياتي عايشة بلبنان، وبيي لبناني، يعني لغتي الأصلية هي العربي. يعني أنا بحكي عربي بالبيت مع عيلتي ومع أصحابي وكل الناس يلي بعرفهم هون بلبنان. أنا بعرف أحكي 4 لغات أو 3 لغات ونص. 3 لغات ونص. أكيد أنا ما فيي أقول عن حالي، ما فيي أقول إنه أنا بوليغلوت. أنا مش بوليغلوت. وعلى فكرة كان عندي تلميذ بوليغلوت، هو كان يعرف يحكي 15 لغة، 15 لغة، وكان عمره بس 24 سنة. أوكي. هو كان يدرس لغات بالجامعة، وكان يدرس عربي معي، أو هو كان يحكي عربي كتير منيح، بس كان يعمل معي براتيك يعني أو براكتس، كان يحكي معي بالعربي بالصف. كتير حلو عن جد، مو هيك؟ المهم، هلأ أنا بعد شوي بخبركن أنا شو بعرف أحكي أي لغات. بلبنان كل الناس بتحكي عربي، أكيد باللهجة اللبنانية، ونحن بالمدرسة بندرس اللغة العربية الفصحى، يعني Modern Standard Arabic. الفصحى كتير أصعب من اللهجة اللبنانية، بس عادة الناس ما بيحكوا بالفصحى مع بعض. كل يوم ناس ما بيحكوا مع بعض بالفصحى، ناس بيحكوا باللهجة اللبنانية. وبكل بلد عربي في لهجة. مثلا بلبنان بنحكي باللهجة اللبنانية، وكتير قريبة للهجة السورية واللهجة الأردنية واللهجة الفلسطينية. وبالخليج بيحكوا باللهجة الخليجية، أقرب شوي للفصحى. بس كمان نحنا بنفهم كل شي تقريبا بهيدي اللهجة، وهن كمان بالخليج بيفهموا لهجتنا نحنا بلبنان. ما بعرف إذا لأنه في كتير ناس من لبنان عايشة هونيك بالخليج، أكتر شي بقطر وبدبي بالكويت، أو يمكن لأنه الناس بالخليج كتير بيحبوا لبنان ودايما بيجوا على لبنان، لأنه بلدنا كتير حلو والطبيعة هون كتير حلوة. هن بيجوا بالشتا ليعملوا سكي، يعني لا يروحوا على الجبل ويشوفوا التلج،
وبيجوا كمان بالصيف لأنه هون ما في كتير شوب متل عندن. هون في شوب أكيد، بس هون الحرارة ماكسيموم يمكن شي 37 أو 38، بس عندن أكتر بكتير، يمكن شي 45 أو حتى أكتر، ما بعرف. وهون لازم أقول إنه أحلى لهجة عربية هي لهجتنا، عن جد يعني اللهجة اللبنانية. ومش لأنه أنا لبنانية أكيد، لأنه عن جد حلوة ومش كتير خشنة، وكل الناس بتقول هيك مش بس أنا، إنه نحنا بلبنان بنحكي عربي، بس عربي أقرب للأجنبي من العربي الفصحى. المهم نحنا العرب بلبنان وبالخليج وبمصر بتونس لما بدنا نحكي ما منحكي بالفصحى. ما في ولا بلد عربي بيحكي بالفصحى، بس عادة أيمتى بيحكوا بالفصحى بس يمكن بالأخبار على التيفي أو على الراديو. بس اللغة العربية الفصحى كتير حلوة وكتير مهمة لنتعلم الأبجدية، يعني لنتعلم نكتب ونقرأ. وإذا بتحبوا القراءة أو القراية، هيك منقول باللبناني، إذا بتحبوا القراية، إذا بتحبوا تقرأوا بالعربي، أكتر الكتب أو يمكن كل الكتب مكتوبة باللغة العربية الفصحى. يعني عادة الناس بتكتب بالفصحى، مش باللهجة اللبنانية ولا باللهجة الخليجية ولا باللهجة المصرية. بلبنان نحنا بندرس إنجليزي وفرنسي بالمدرسة. في ناس بتدرس إنجليزي كل يوم وفرنسي مرة أو مرتين بالأسبوع، وفي ناس بدها تتعلم فرنسي تدرس فرنسي كل يوم وإنجليزي مرة أو مرتين بالأسبوع. يعني حسب الأهل شو بدن، حسب الأم والبي شو بيحبوا أولادن يتعلموا بالمدرسة، إنجليزي أو فرنسي. إذا تعلموا الولاد فرنسي كل يوم وإنجليزي مرة أو مرتين بالأسبوع، هن بعدين بيصيروا يحكوا الاتنين. شو يعني؟ يعني بيصيروا بيعرفوا يحكوا إنجليزي وفرنسي، هيك عادة، لأنه الفرنسي كتير أصعب من الإنجليزي، وفي كتير كلمات متل بعض بالفرنسي وبالإنجليزي. بس إذا الولاد تعلموا إنجليزي أول شي وفرنسي بس يوم أو يومين بالأسبوع، عادة لما يخلصوا مدرسة هن بينسوا كل شي، بينسوا شو تعلموا بالفرنسي، لأنه ما بيحكوا فرنسي مع حدا وما بيسمعوا شي بالفرنسي كل يوم، فكتير سهلة إنه ينسوا. هلأ أنا درست كل شي بالفرنسي بالمدرسة، يعني درست الفيزياء والكيمياء والرياضيات بالفرنسي، وكنت أدرس مرة أو مرتين بس بالأسبوع إنجليزي. بس الفرنسي كتير أصعب من الإنجليزي، متل ما قلتلكن قبل شوي،
وأنا كنت كتير حب اللغة الإنجليزية، وكنت كتير حب أحضر أفلام بالإنجليزي، وكنت حب أسمع موسيقى وأغاني بالإنجليزي، وكنت كل يوم أسمع شي بالإنجليزي مثل غنية أو أحضر أي شي بالإنجليزي. فعشان هيك تعلمت إنجليزي بسرعة. بس دايما لما نتعلم لغة جديدة لازم نحكي ونسمع شي بهيدي اللغة كل يوم، أو إذا مش كل يوم على القليلة كل أسبوع. وإذا ما عملنا هيك كتير سهلة إنه ننسى. وهلأ أنا مزبوط درست كل شي بالفرنسي بالمدرسة، بس بعد ما خلصت مدرسة أنا ما كنت أحكي مع حدا بالفرنسي أبدا، وما كنت لا أسمع ولا أحضر شي بالفرنسي. فشو بلشت أنسى. وأنا أكيد إنه كنت رح أنسى كل شي لو ما هلّأ إجت لعندي تلميذة من فرنسا، وهيدي التلميذة ما بتحكي بالإنجليزي منيح، فهي بتدرس معي مرتين بالأسبوع، ونحن بنحكي أو بالفرنسي مع بعض أو بالعربي. فعشان هيك أنا كتير مبسوطة هلأ لأنه عم برجع أحكي فرنسي دايماً، يعني كل أسبوع مرة أو مرتين، وأنا ما نسيت كل شي. مهم آخر شي بدي خبركن عن الروسي، يعني عن اللغة الروسية. أنا بيي من لبنان وأمي روسية، يعني من روسيا، وفينا نقول إنه أنا نص لبناني ونص تاني روسي. وماما دايما كانت تحكي معنا بالروسي بالبيت لما أنا كنت صغيرة، بس للأسف هي فلت من لبنان، يعني راحت على روسيا من زمان، من أكتر من 20 سنة. أنا كان عمري 8 سنين وبلشت شوي شوي أنسى اللغة الروسية. ليش؟ لأنه بيي ما كان يحكي كتير منيح بالروسي، هو ما كان يحكي معنا بالروسي أبدا، وأنا ما كنت مبسوطة أبدا بهيدا الشي. وكنت دايما أقول لحالي إنه بدي أتعلم ولازم أتعلم أحكي بالروسي. وقبل ما كان عندي كتير وقت لأنه أنا كنت أشتغل كتير، كنت أشتغل 6 أيام بالأسبوع، 6 أيام بالأسبوع. ولما كنت أرجع من الشغل دايما كتير تعبانة، ودايما يعني ما بقدر أعمل شي. واللغة الروسية صعبة شوي، مش سهلة. بس السنة الماضية تقريبا من سنة أنا فليت من شغلي القديم وقررت إنه بدي آخد بريك، وبهيدا الوقت بلشت أدرس روسي. وأنا هلأ بفهم منيح بالروسي، بس أكيد مش كل شي، وبحكي كمان بالروسي بس كمان مش كل شي. ولازم أدرس شوي كل يوم، يعني على القليلة نص ساعة كل يوم. لازم أسمع شي بودكاست بالروسي، ولازم أتعلم كل يوم 5 كلمات جديدة.
هيك أنا قررت. مش سهلة بعرف، وأوقات ما بقدر أعملها، بس إذا درست شوي كل يوم يمكن السنة الجاي أنا بصير أحكي وأفهم منيح. ولما أروح لهونيك، يعني لما أروح على روسيا بالصيف إن شاء الله، أنا رح أقدر أحكي مع الناس بالسوبر ماركت، بالمترو، بالمحل بالروسي، وهن رح يفهموا أنا شو عم بحكي. لأنه بروسيا مش كل الناس بتحكي بالإنجليزي، يعني مش مثل هون بلبنان، كتير قليل. ما بعرف إذا رح أقدر أدرس لحالي، لأنه أنا هلأ ما عندي أستاذ ولا عندي معلمة، أنا عم بدرس لحالي أو لوحدي. بدي أجرب أول شي هيك، وإذا ما قدرت ساعتها بشوف أستاذ. وعلى فكرة كتير بحب اللغة الإسبانية وبحب أتعلمها لما خلص الروسي، بس ما بعرف إذا رح أقدر أو لا، نشوف. وكمان ما قلتلكن إنه نحنا بالعيلة كتير منحب اللغات. خيي بيحكي كمان عربي وإنجليزي وفرنسي وروسي، وهلأ عم يتعلم صيني لأنه هو عم يشتغل بشركة صينية. وهذا كان كل شي لليوم. That was it for today. Thank you for listening. Let me know what you think. If there's something specific you'd like me to talk about in the next episode, let me know in the comments. يلا، بدكن شي؟ بشوفكن المرة الجاي. مع السلامة.